السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا متابعينا الأعزاء. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الكريم. عشاق محبي تفسير الأحلام، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب دايما تكونوا بخير. أحباء في الله، النهاردة هنتكلم عن تفسير حلم مهم جدا. الحلم ده ربما يكون مقلق لدى الجميع، وربما أيضا بيكون مبشر لدى الجميع بإذن الله، وهي رؤية الذبح في المنام، وذبح شخص في المنام. طبعا لما تشوف في المنام ان في شخص بيذبحك، فالمذبوح هينال خير ممن يذبحه حتى وان ظلمه، وبتدل رؤية الانسان لنفسه مذبوح في الحلم على تحقيق رغباته وخلاصه من اي ديون او اشياء غير جيدة كانت في حياته. اذا كان مسجون بشارة ليه ان شاء الله بفك الكرب. و يعني الذبح في المنام، يعني لما تشوف ان شخص بيذبح شخص في المنام بتدل على وقوع الظلم على المذبوح. وقيل الذبح في المنام ان لم يدل على ظلم بين الذابح والمذبوح، دل على تمام الامر اللي بيسعى ليه الرأي بإذن الله. واللي يشوف الانسان مذبوح في الحلم افضل من ان هو يشوف نفسه ذابح. وعلى المذبوح ان يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم من اي حال. وكل الذبح إن لم يكن مسبوح حلالا لا خير فيه، فذبح الإنسان في الحلم ده غير جيد، بيدل على ظلم، بيدل على تعسف. رؤية ذبح الأب أو الأم في المنام بتدل على عقوق الوالدين. رؤية ذبح أحد المحارم في الحلم بتدل على قطيعة بين الأهل. والذبح في المنام مع ظهور الدم في الرؤية بيدل على عقوق وظلم. أما رؤية الذبح في المنام من دون دم بتدل على صلة رحم. ورؤية الذبح في الحلم فيها خير وفرج للمهموم والفقير والأسير إذا كان هو المذبوح في الحلم. من رموز الذبح في المنام إن هو بيدل على جماع امرأة، وده ده اللي يشوف إن هو بيذبح امرأة في الحلم أو يذبح من الناس الحيوانات في المنام، ده بيبشر باقتراب الزواج. كذلك ذبح الطير في المنام بيدل على الزواج من بنت بكر وفضت بكرتها. رؤية شخص مذبوح في المنام، إن ما تعرفتش، إن لم يعرف الرأي من ذبحه، فتلك الرأي يحمل وزر شهادة زور، أو إن هو بيسير في بدعة ابتداعها والعياذ بالله. طبعا تفسير ذبح الطفل في الحلم بيدل على ظلم بيتعرض ليه والد الطفل، وقد يكون افتراء عليه. اما اللي يشوف في المنام ان هو بيذبح نفسه، ده بيدل على تحريم زوجته عليه او الكلام غير ذلك. ذبح الطير في المنام بيدل على الزواج، فاللي يشوف ان هو بيذبح طير يستبشر خير على طول، يعرف ان شاء الله في اقتراب زواج عن قريب. اللي يشوف ان هو بيذبح طير جارح، ده بيدل على التمكن من خصم او خصم فيه صفات هذا الطير. وذبح الصقر في الحلم بيدل على التمكن من رجل له سلطان ومشهور بجبروته وقوته بإذن الله. ذبح الشاة في الحلم او رؤية ذبح الخروف في المنام بتدل على الفداء. قد يدل ذبح الخروف او الخراف في المنام على النجاة من كرب او سوء قد يتعرض لها الراعي. ذبح الحيوانات من الزواحف في المنام بيدل على نجاة الراعي من المكر والعداوة اللي فيها الحالم او الراعي. أحباء في الله، ربنا يبشركم بكل خير. أتمنى لو أي شخص عنده حلم أو رؤية متعلقة بالذبح يكتبها لنا أسفل الفيديو، وإحنا نفسركم في أسرع وقت. وإلى اللقاء في فيديو آخر. السلام عليكم ورحمة الله.